الله يسعد مساكم أخوتي. هاي الوزيرة الهولندية تصل إلى دمشق اليوم في أول زيارة لها للبحث مع وزيرة الشؤون الاجتماعية والعمل في سوريا بشأن المهاجرين، وتعرض 5000 يورو للعودة الطوعية للاجئين السوريين و2500 لل دون 18 سنة. هاي أول زيارة لمسؤولة هولندية إلى سوريا، وتجتمع اليوم مع المسؤولين السوريين، وأول اجتماع لها مع وزيرة الشؤون الاجتماعية والعمل. وتبحث معهم ملفات اللاجئين السوريين والعودة الطوعية للي حابب يرجع على سوريا. ما في شيء إجباري، ولكن عم يشجعوا الناس يرجعوا. رفعوا المبلغ من 2500 ل 5000 يورو، والقاصر كان 1650 صار 2500. اللي بيحب يرجع عودة طوعية. هاي الوزيرة الهولندية استقبالها اليوم بمطار دمشق الدولي.